الصوت إفكت أو المؤثرات الصوتية هي تقريبا 50% من الفيديو بعد الصورة المصغرة، وهي التي تجعل الفيديو يستمتع فيه المشاهد ويكملها إلى الآخر. في الفيديو اليوم راح أعطيك رابط أكثر من 50 صوت إفكت راح يساعدوك على مونتاج الفيديو وتجعله حماسي ويستمتع المشاهد في الفيديو هذا. بس قبل ما تحمل صوت إفكت، إذا تبغى تسمع صوت إفكت تابع الفيديو الأخير، ورابط صوت إفكت في الوصف. مشاهدة ممتعة. And his name is John C. Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow. Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.